بسم اللہ الرحمن الرحیم رب یسر رب یسر ولا تعسر ولا تعسر وتمم بالخير وتمم بالخير وبك نستعين وبك نستعين يا فتاح يا فتاح يا فتاح يا فتاح يا فتاح يا فتاح بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم ياسين ياسين والقرآن الحكيم والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم على صراط مستقيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد اللهم يا شافي الأمراض يا دافع البلاء يا جبار المشكلات اللهم افتح لنا أبواب العنايات والكرامات وارزقنا الإفطار والعبادات بارك لنا في الرزق والعمر والحسنات اللهم صل يا سلامتی ایمان تندرستی ایمان خوش ایمان متصال نبی آخر زمان یا اللہ ہر دعا مار کر اپنے کو آمین اپنی مہربانی تو دستگیری شامل ہے آمین یا اللہ شب ادا نشکر معبود فرما آمین ہر طرح کی اللہ بلا بلا سب کو بیماری اللهم كان من خير المسلمين وافتح لنا أبواب اللهم إنا ولكن دعا جانا کسی کا محتاج نہ فرما آمین ساری بندنا